بتبلش قصتنا يا اخوان بالضابط رؤوف اللي جاي يكبس على اولاد رزق، واللي بيكون عاطف مبلغ عليهم انهم ضربوا اخته. بيجي معلم بدخل على الشقة، اكسر الباب ما اكسر الباب، دور فركش فيش ولا حدا. هذا اللي بخفف عقل الضابط انهم هربوا بسرعة، وما بيلاقي قدامه غير مين اللي قدم الشكوى اللي هو عاطف. بقول له معلم تعال معي. اخته بتلحق فيه وين مودينه وين مودينه، الضابط بخلط منها وبضله طالع. بيجي بفقع، طبعا بكون فاقع فول وحمص الصبح، طبعا الفطور الرسمي. شو معلم شو الوضع؟ بقول له انا بقول لك شو الوضع، بدي اجيب لك اياهم من الصفر. رضا الاخ الكبير بيستلم الورشه تاعت ابوه بعد ما يموت، بس الناس بتصير تكب لها عليه على اساس انه يعني لسه ولد، بس بيطلع زلمه بفرم وفرم وبدبه زي شوال وطاطا وبيعلم عليه. ومن هون بتبلش القصه، بيصير هو واخوانه ياخذوا قصص على الخفيف، يعني حرق، قتل، مخدرات، من هالحكي. شله مش طبيعيه مكونه من 4 اخوان. مين هم يا اخوان؟ رضا الكبير، وفي الاصغر منه اسمه ربيع، واللي اصغر رجب، واصغر واحد يا اخوان هذا الفنعوس اسمه رمضان. بلموا حالهم، وبعد ما كل ضربه بوزعوا المصاري، واتفقوا اتفاق انه لما رضا يحكي بدهم يبطلوا. معلم خلص فركش بدنا نبطل. الشباب موافقين، قالوا له الكل امين وامورك طيبه يا ابو الغوالي والامور تمام. نرجع لعاطف اللي قاعد بيحكي القصه للضابط اللي مخه مش متحمله. بقول له معلم انا بدي اقول لك قصه ثانيه كمان، هذول مش بس هيك، كبر الموضوع معهم. لما كبروا معلم صاروا يضربوا على الثقيل، يعني بنك وما بنك معلم، وشغل سطو مسلح، انسى لكاسة دي بابل العربي يا ابو الغوالي. بيقتحموا البنك، بلموا المصاري وبيطلعوا زي الشعره من العجين، الخلط اموره تمام. والناس هدول كبروا وبلشوا يعدوا يا ابو الغوالي، بس خلينا نحكي يعني بمنطلق عقدهم: رضا وربيع ورجب، وعندك رمضان الصغير، الامور تمام. الضابط بقول له معلم انت شكلك خليط وبدك توجع راس اهلي، والسيجاره انحرقت وانا قاعد بسمع فيك وانت بتحكي كثير. بقوم بخبط على وجهه يا اخوان وبصرخ عليه وبقول له طبعا يا اخوان هذا عاطف مسخن بوك القتل، وبقول له اقعد قاعد للحم وجهك لا احلق لك على الصفر، على اساس انه ايش شعره انسى كيرلي. ما علينا. بقول له معلم جيب لي الناهيه، جيب لي الصافي، انت كيف تعرفت عليهم؟ انت شو بتعمل معهم؟ بقول له ولا شيء، انا شو بطبخ لهم شوي، بظبط لهم الامور، وبيعطفوا علي بشويه مصاري، يعني هيك انا وضعي معاهم الامور تمام. وفي شغله معلم بدي اقول لك اياها: رضا بحب مين؟ بحب حنان. حنان يا اخوان هاي بنت رضا قلبه معلق فيها على الاخر، بس هاي شو مشكلتها؟ تقيله شوي، ورضا مخه شمال، وبنفس الوقت بتقول له ما بتتجوزني غير لما تبطل الاشياء الوسخه اللي بتعملها، وهو مستداوني معه. رؤوف الضابط بخف عقله، الزلمه قاعد برغي على الفاضي، طب ايش بدك؟ وبيجي واحد بقول له معلم من الاخر، هذا المساعد تبعه، بقول له هذا اللي اسمه عاطف شكله خليط وخنزير. يا زلمه مش فاهمين منه ولا كلمه. برجع لي بقول له ولا ايش القصه؟ بقول له انا معلم بدي اجيب لك الصافي. انا بدي اقول لك ليش جبت سيره حنان، لانه اولاد رزق حتى طغوا في المنطقه اللي هم فيها. انا بقول لك ليش. يوم رضا بسمع انه حنان جايها عريس، وبطلع بعمل الصح اللي يعني انسى، بلحم وجه. بقول له انت العريس اكلت كيك ولا ما اكلتش؟ ولا اكلت، حجزت صاله، بدي افقع وجهك تيجي هون. وبكحشهم وببهدل حنان وبقول لها فيش حدا بده يتجوزك غيري. وبنزل بيعمل جو في الشارع تساعي الابعاد، وبقول لهم انه حنان بنت المعلم حسين تخصني. بداون وبصرخ وبيعلم على الحاره كلها، وبسحب حاله بروح. طبعا يا اخوان هذا واقف زي الناطور، بس بقول له اي اشي بوصل له حكي. واذا بدنا نيجي يا اخوان على اولاد رزق بشكل عام، يعني زباله، يعني هم شغل نسوان وسرقه وحراميه، يعني اشي زباله. ويوم من الايام قاعدين بخططوا ينزلوا على كازينو، بس هذا الكازينو ما في سلاح تحت، ممنوع السلاح ينزل تحت، وبدهم ينزلوا يسرقوه. وقاعدين بخططوا كلهم بيقولوا ايش بدنا نعمل وايش بدنا نسوي، واهم اشي ننزل سلاح، واهم اشي انت يا رجل تدخل بالوقت المناسب. يعني قاعدين برتبوا للخطه كيف بده يقدروا يسرقوا المصاري من هذا الكازينو. وبالفعل معلم بنزلوا تحت برتبوا الامور، رمضان جاهز ورضا في مكانه، وبظبطوا الوضع على التمام، لحد ما يتفقوا انه رجب لازم يعمل مشكله ويعمل صوت عشان يقدروا ياخذوا راحتهم غاد. وبالفعل الاقرع بقصرش يا ابو الغوالي، بداون على الكل وبصرخ وبلم كل السكيورتي حواليه، وبكون رمضان قاعد انه الزلمه اللي سكران، وهذا بظبط من هون هذا بظبط من هون. بيجوا برموا $100 او 100 جنيه لمين؟ للي واقف على الباب، وما بيلاقوا الا ايش؟ المسدس في راسه. بقول له ادخل ولا. وبدخل معلم على كنز يا كازينو، لا كازينو متقيل، خميس على جمعه رايحين، ولم مصاري من يمين وشمال. وبلش الموضوع يصير فيه لبش برا، لانه ايش؟ الناس قاعده بتدوق في الموضوع، في اشي غلط. شو بدك بالطويل معلم؟ بيطلعوا لمين كل المصاري وبيقولوا مين الزلمه اللي هون اكبر راس عشان بدنا نطلع. بيجي بيقول له صاحب الكازينو انا معلم خير ايش في؟ انت مفكر حالك لهالدرجه ازعر انك بدك تسرقني؟ طبعا يا اخوان اخوهم رجب بيستنى عشان يقتحم بالسياره، وهذا بقول له اضرب بالنار طخه، وهم مش متفقين على
قتل، وفجأة معلم بتصير معه. ماشي ولاد رزق يعني حيلهم فيهم وجدعان وقد حالهم، بس العدد كثير معلم، العدد يعني لحموهم ما خلوش فيهم عظم إلا تكسرت. القولون خش على الحجاب الحاجز، خششوهم في بعض، أكلوا قتل توزعوا. ولحد ما يدخل رجب بالسيارة بكون ولاد رزق تفقع على وجههم. بس المصيبة وين؟ إنه في واحد من إخوانهم اللي هو رمضان الصغير طارت عينه يا ابو الغوالي، عينه طارت، وهذا اللي بخفف عقل رضا وبيخليه يرجع يفكر من اول وجديد. ولما يجي عليه اخوه ربيع بقول له شو معلم؟ بقول له لا بديش، بس احنا بطلنا معلم. بقول له مش فاهم شو بطلنا؟ بقول له ذاكر زمان لما قلت لك انه لما بدنا نحكي بطلنا يعني بطلنا، خلص بطلنا معلم. ربيع ما باكل معه الحكي، بقول له شو بطلنا؟ احنا شو بدنا نشتغل ولا انت عشان حنان؟ بقول له لا مش عشان حنان، روح شوف اخوك كيف عينه راحت، خلص بطلنا يعني بطلنا. ولا طبعا بتصير مشاكل. بيجي رجب بقول له طب بطلنا شو بدنا نشتغل؟ بقول له هذا اللي عندي، انزلوا اشتغلوا عادي، انا هذا اللي عندي، اذا انتم ما بدكم تبطلوا انتم حرين. ربيع بيقول له احنا ما بدنا نبطل. وهذا الحكي يا اخوان اللي بخلي رضا يتركهم، خلص ما بده يضل معهم لانهم بدهم يكملوا، يتركهم ويروح. وبروح لمين؟ لحنان اللي كانت تستنى فيه يتجوزها لما يبطلوا. طبعا هذا الحكي كله عاطف بيحكي للضابط، بيرن تليفون عاطف اللي هي اخته، بترد عليها عاطف بقول لها لا الضابط رؤوف مرتب وبده يطلعني. وبيجي يعني رؤوف ببلش يعني ينقز شوي، بس عاطف بقول لسه ما جبت الكاش الاقوى المعلم صقر. يا اخوان المعلم صقر هذا يعني مصيبه من مصايب مصر، انا متاكد من هذا الحكي. بروحوا عليه ربيع ورجب عشان يتفقوا على شغل المخدرات. طبعا رضا كان يشتغل في كل شيء يا اخوان الا موضوع المخدرات، بقول لهم هذا الوضع خطر وما بزبط تشتغلوا فيه، راح يفقعوا وجوهكم. وبفرجونا المعلم صقر بقص ايد واحد من رجاله بس عشان سرق ولا خلط اشي في المخدرات. زلمه، لا زلمه مش قليل يعني، اشي فخم، معلم على قد حاله. وبقول لهم راح تشتغلوا معي وفي طلعة بدكم تجهزوا حالكم عليها. وبالفعل معلم بيطلع رجب وبيطلع ربيع عشان يلموا المخدرات من مكان ويوصلوا لمكان. الامور ماشيه في السليم لحد ما فجأة ربيع بنتبه انه في شرطة، لجنة شرطة واقفة، فبقول له لف راح نتكلبش ابو الغوالي، راح ننمسك ولك، راح ننمسك، راح يكيفونا على الكامل. بلفوا بحاولوا قد ما يقدروا يهربوا، بس القطار بوقف عليهم وما بيخليهم يقطعوا الطريق. هذا اللي بيخلي ربيع ورجب ينطوا ويغلوها وسط معلم. الحكي عن المخدرات بخلي رؤوف ينقز شوي الضابط، وبقول له كمل، طب شو صار بعدين؟ انا بدي اعرف الصافي يا عاطف، احكي ابرم. بقول ولا شيء معلم، عندك ربيع ورجب روحوا وبزبطوا في امورهم، بيجيهم تلفون من مين؟ من الصقر، من المعلم. وين يا شباب وين البضاعه؟ بقولوا لا ولا شيء. بقول لهم فيش بضاعه؟ طب فيش رمضان اخوك الصغير عندي. بيجي ربيع بقول له معلم راح نجيب لك بضاعتك او بنجيب لك مصاريك، بس بدنا رضا. بقول له فيش رضا غير لما تجيب المصاري. كلمه من هون كلمه من هون، بدقوا في بعض وبيهددهم، بقول لهم معكم اسبوع، اذا ما جبتوا المصاري بدنا نخلي رمضان يغني سلم على الشهداء او ترحل، يعني اغنيه من الاغاني اللي بتسلم على طول بتضلها رايحه. وما لهم محل او مجال غير يروحوا لمين؟ لرضا. بقولوا له 1 2 3 4. بقول لهم طب ماشي انتوا جايين ايش بدكم؟ ايش اعمل انا؟ طيب انا ما بزبط هسه ولا اخطط ولا اعمل اشي، انا مرتي حامل جوا، بتعرف انه مرتي حامل صح؟ جاييني ولد على الطريق، ايش مال عرضكم انتوا؟ انهبلتوا انتوا، انا ما في مجال، حكيت لكم بطلوا انتوا ما بتردوا. شو بدك بالطويله؟ بروح ربيع ورجب وبضل رضا يفكر في الموضوع. بتيجي مين؟ مرته حنان. يا اخوان حنان فيها مشكله زنانه، بتضلها تنق على راسه. بدك ترجع لهم عبوا راسك وقول لها روقي يا حنان. لا عبوا راسك لحد ما يطلع عن مخه ويقول لها ايش مالك بتصرخي؟ برضو هذا اخوي، ماشي انت حامل بس ماسك اخوي، بدي اروح ارجعه واشوف كيف بدي ارجعه وبعدين برجع لك. برجع لاخوانه بخليهم كلهم يحلفوا انه في حال رجعنا اشتغلنا كم شغله عشان نلم مصاري الصقر هذاك الساقط بدنا نبطل كلنا. وبالفعل معلم ببلشوا بكم من حركة على الخفيف، يعني بدهم يقدروا قد ما يقدروا يلموا مصاري. سيارة من اللي بتنقل الأشياء والمصاري هاي بحشروها معلم تحت جسر، بيقلبوها، بيفقعوا وجهها وبيطعجوا الموتور على القزاز ونطوا حواليها وبلموا المصاري، بولعوا النار. يعني كم من حركة أكشن في الفيلم يعني. قبل ما ياخذوا المصاري بيجوا بلموا المصاري قد ما يقدر. شو المصاري؟ ربع المبلغ. بقول معلم هذول ربع المبلغ، هذول ما راح يرضى فيهم صقر يا حاج رضا، اركز. لحد ما يدق عليهم باب بقول له المعلم صقر بعت لك هدية صغيرة في علبة مالبورو أحمر، اللي هي إيش معلم؟ أصبع رمضان. قال له هاي تذكار خليها عندك. رضا بخف عقله، بيحمل حاله، بلم الأغراض وبروح على صقر. بقول له معلم هاي الذهب، هاي من المبلغ من المصاري، بس اوعى تقرب على رمضان، هيني بقول لك. بقول له هدول الذهب إيش أفتح فيهم محل قهوة يعني؟ أفتح فيهم محل ذهب أقعد أبيع؟ معلم أنا بدي مصارية كاملة عشان نضلنا أصحاب، غير هيك بدي أضطر أقص لك باقي الأصابع عشان أعرف ألعبه على البيانو، أضبط له وجهه. وهذا الحكي بيخلي رمضان يخف عقله. طبعا في مكالمة بين رضا ورمضان، بقول له معلم
يعني بده يهدي وضع اخوه، بقول له انا راح اطلعك بس دير بالك ذاكر لما مسكتك قبل هالمره قاعد تحضر بلاي ستيشن 4، متذكر معلم. ما علينا. عاطف بيحكي للضابط انه الشرطي اللي مسك الضابط اللي مسك المخدرات ما اعطاهم للحكومه وحطهم في ايش، في صندوق سيارته، وهذا اللي خلى اولاد رزق يروحوا يتبعوا ورا الضابط. طبعا رؤوف هون بصير يخلط مي وزيت انه مين هذا الضابط اللي الناس قاعده او اولاد رزق قاعدين بيراقبوا فيه عشان يعرفوا وين المخدرات. يعني الموضوع مش هين، ما في اشي غلط في الموضوع. وهون بنرجع يا اخوان لبدايه الفيلم، كيف صار انه عاطف شكى اولاد رزق ويكونوا قاعدين والامور تمام، بدقوا ببعض انه انت الحق عليك، انا قلت لك بطل انت ما بطلتش. يعني في صار نقاش حاد بما انه اخوه منقطع اصبعه، لحد ما ايش معلم يدق الباب اللي هي اخته لمين، لعاطف اللي بتكون تحب ربيع، بتقول له انت تبع نسوان انت مش مزبوط، وهو اصلا معصب فبمد ايده عليها وبضربها. هذا اللي بيخلي عاطف حتى لو انه مسخم يخف عقله كيف اخته تنضرب، وبيجي بيحكي لرضا انا معاكم في كل اشي بس اختي تنضرب انا بدي اروح اشكي عليكم كلكم. وهذا الحكي بقول له للضابط، بقول له الامور تمام معلم انا هيك بدي اروح، بس في شغله بدي اقول لك، الضابط اللي مع المخدرات حاططها بسيارته وموجوده عندك هون في المخفر. رؤوف بقول له انت مجنون يا زلمه، اقعد هيني جاي، بدي اوصل مشوار وهيني جايك، بدي اشوف شو الطابق. بخف عقله رؤوف، شو الطابق يا اخوان؟ هون النهفه بيكون رؤوف الضابط اللي مع المخدرات ونزل يشيك على السياره. مين بلاقي بوجه رضا، بقول له معلش يا رؤوف بي، الولد عاطف اللي فوق هبلك وكذب عليك، انا بدي اقول لك الصح. لما كنا قاعدين وصار حكى لك انه صارت طوشه، لا ما صارت طوشه، ربيع اجى اعتذر لي والامور تمام. وهذا يا اخوان اللي صار، انه ربيع اعتذر له والامور طيبه، وبتفقوا اتفاق انهم كيف بدهم يخلوا الضابط اللي هو رؤوف انه يشك في الموضوع وينزل للسياره، ضروري ينزل للسياره. وهنا معلم تخطر عبال رضا قصه انه يبدل الادوار، يعني عاطف يصير رجب ورجب يصير عاطف. يعني يا اخوان عاطف اللي صار له ساعه بيحكي وبخلط على الضابط فوق هذا اخوهم رجب، وعاطف المسخم اللي هو القصير الاقرع برضه. وبتفقوا كمان مع الشويش يسمع، يعني يلموا شويه اخبار عن الضابط رؤوف من الحكي لما يزبطوا الليله، لحد ما يجي ويقبضوا عليه ويزبطوا الامور. يعني كل الحكي خلط بخلط والامور تمام. رؤوف بقول له انت لعيب والقصة اللي عملتوها فخمة ومرتبة ووقعتوني، بس شو رأيك اني انا امسكك هسه والمك واحطك في السجن مع اخوك؟ بقول له معلم ما بزبط. عارف ليش؟ لانه كل اللي حكيته واعترفت فيه مسجل صوت وصورة. ربيع معلم بقول له الامور تمام عندك؟ بقول له تمام. فهنا الضابط رؤوف بالبد وبختصر على الكامل، بقول له معلم من الاخر بتعطيني المخدرات بالسيارة، بروح بوديها لصقر، انا بطير من هون، انت بتكبس وبتاخذ المخدرات، وكمان قضيه انه انت مسكت قضيه بتترفع عليها. وبنزل رجب طبعا هو اللي اساس عاطف، بقول له معلم دير بالك الامور طيبه، اخذت بس باكيت السجاير اللي ورا. بقول له انا بظبط لك الموضوع. وبالفعل معلم بروح رضا وبسلم المخدرات للمعلم صقر اللي بده يتنتف اهله هسه، وبقول له معلم دير بالك على اخوك عشان المره الجايه راح اقص له اصابعه كلهم. بقول له لا ما تخافش اخوي بحضني، بس انت دير بالك حالك معلم صقر لانه الوضع مش مستتب وفي منخفض. وبدا بيزبطوا بعض وبيحضنوا بعض وبياخذوا منهم، بياخذوا رمضان وبقول له معلم يلا على السياره عشان بدنا ننفخ عينك يا ابو بدله جنس. باخذوهم معلم وبضلهم طايرين. بالمقابل مين اللي جاي؟ الضابط رؤوف رايح يقبض عمين على صقر عشان ينتف له مخه مع عينيه ويقبض على وجهه. وبالاخر الامور طيبه والكل بمزاح وبضحك.